ليه خالي سليم؟ اهلين بشوكت، شلونك؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ محسوب شواربك يا طيب. رحلو لك، شو هاد يا ابو سعيد؟ شو هاد؟ صاير عم تحكي كلام اكبر منك، لا تكون عم تقعد مع ابوك بالقهوة؟ لا ما عم بقعد، بس انا بضاي مثل خالي معتز. ايوه مثل خالك معتز، ليش نحن مو عاجبينك؟ قل لي هلا شلون الكتاب معك؟ ليش ما بتعرف انه حفظت سورة البقرة كلها؟ شو هالحكي يا ابو سعيد؟ من حقك؟ عملك حفظتها كلها، شو مانك مصدقني؟ ليك ايه ما حكيتك شيء يا ابو سعيد، مصدقك مصدقك. الشاي ابن عمي. يسلموا ايديكي. وين امي ودلال وبوران؟ ما يجوا يكسروا السفرة معنا؟ قاعدين جوا بالأوضة ابن عمي. صبي لي شاي مرت خالي. ايه تكرم عيونك حبيبي، بس ليبرد شوي. مو غريبة جاية بوران من على بكرة الصبح؟ والله غريبة. ولا سليم، امك وابوك متخانقين شي؟ لا وشو جايب العريس ما بنعرف عنه شيء، قال قايل له عنه شيخ سليم بالكتاب. لك بنتي لك بنتي، ليش مكبرة الموضوع؟ هي كلياتنا تجوزنا صغار، ليش انتي ما تجوزتي عمرك 16 سنة دخلة؟ مزبوط يامو، انا تجوزت بنت 16 سنة، بس مو بعمر 12 سنة. هدية لساتها صغيرة وجوازتها هلا حرام. يا بوران معها حق، هدية لساتها صغيرة، يعني صحيح انت تجوزتي صغيرة وبوران وستي، بس هذا غير زمان. إيه والله بنت 12 سنة ما بتقدر تحمل مسؤولية على كتافها. أنا مالي شايفة فيها شيء، البنت أولتها وآخرتها لبيت جوزها. المهم انت ما تخلقي مشاكل مع جوزك. يو